الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل منا إلى الشيخ الجليل والمحدث الكبير حفيد الإمام الأصل في الحديث فضيلة الشيخ محمد خزر شاه الكشميري حفظه الله ورعاه قال أخبرنا وأجازنا والد المحترم فخر المحدثين فضيلة الشيخ سيد أنذر شاه الكشميري ابن إمام العصر في الحديث والفقه العلامة السيد محمد أنور شاه الكشميري رحمه الله تعالى قال أخبرنا وأجازنا شيخ الإسلام حسين أحمد المدني قال أخبرنا وأجازنا شيخ الهند محمود حسن الديوبندي قال أخبرنا وأجازنا حجة الله في الأرض محمد قاسم الناروتمي قال أخبرنا وأجازنا الشيخ عبد الغني المجددي قال أخبرنا وأجازنا الشيخ محمد إسحاق الدهلوي قال أخبرنا وأجازنا الشيخ عبد العزيز الدهلوي قال أخبرنا وأجازنا الشيخ ولي الله الدهلوي قال أخبرنا وأجازنا أبو طاهر البردي قال أخبرنا وأجازنا إبراهيم بن الحسن البردي قال أخبرنا وأجازنا صفي الدين أحمد بن محمد القشاشي قال أخبرنا وأجازنا أحمد بن علي الشناوي قال أخبرنا وأجازنا محمد بن أحمد المصري قال أخبرنا وأجازنا زكريا بن محمد الأنصاري قال أخبرنا وأجازنا أحمد بن علي الأسقلاني قال أخبرنا وأجازنا إبراهيم بن أحمد التنوخي قال أخبرنا وأجازنا أحمد بن طالب الحجار قال أخبرنا وأجازنا حسن بن المبارك الزبيدي قال أخبرنا وأجازنا عبد الله بن عيسى السلزي قال أخبرنا وأجازنا عبد الرحمن الداودي البودشي قال أخبرنا وأجازنا أبو عبد الله بن أحمد السرقسي قال أخبرنا وأجازنا محمد بن يوسف الفربري قال أخبرنا وأجازنا صاحب الكتاب أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجوفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى. اللهم انفعنا وانفعنا بعلوم هؤلاء الشيوخ الأجمعين آمين يا رب العالمين. وبه قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا أبو عاصم قال حدثنا قرة بن خالد قال حدثنا أبو جمرة الزبعي قال قلت لابن عباس رضي الله تعالى عنهما فقال قدم وفد عبد القيس على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا إن بيننا وبينك المشركين من نصرة وإنا لا نصل إليك إلا في أشهر حرم فمرنا بجمل من الأمرين عملنا به دخلنا الجنة فندعو إليها من وراءنا. قال آمركم بأربع وأنهاكم عن أربع آمركم بالإيمان بالله وأن تدرون ما الإيمان بالله شهادة أن لا إله إلا الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وتعطوا من المغنم الخمس وأنهاكم عن أربع لا تشربوا في التفاح والنقير والزروف المسبقة والحنطمة. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن نافع عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن أصحاب هذه السور يعذبون يوم القيامة ويقال لهم أحيوا ما خلقتم. وبه قال حدثنا أبو الرحمن قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم إن أصحاب هذه السور يعذبون يوم القيامة ويقال لهم أحيوا ما خلقتم. وبه قال حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا ابن خزيل عن عمارة عن أبي زرعة سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول قال الله عز وجل ومن أظلم ممن ذهب يخلق كخلقي فليخلقوا ذرة أو ليخلقوا حبة أو شعيرة. بسم الله الرحمن الرحيم. باب قراءة الفاجر والمنافق وأصواتهم وتلاوتهم لا يجاوز حناجرهم. وبه قال حدثنا هدبة بن خالد قال حدثنا همام قال حدثنا قتادة قال حدثنا أنس
مالك عن أبي موسى رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن كالأخرجة طعمها طيب وريحها طيب، والذي لا يقرأ القرآن كالثمرة طعمها طيب ولا ريح لها. ومثل الفاجر الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة ريحها طيب وطعمها قرون. ومثل الفاجر الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة طعمها قرون ولا ريح لها. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا علي قال حدثنا هشام قال أخبرنا معمر عن الزهري وبه قال حدثني أحمد بن صالح قال حدثنا عنبسة قال حدثنا يونس عن ابن شهاب قال يحدث عروة بن الزبير أنه سمع عروة بن الزبير رضي الله تعالى عنه وعنهم قالت عائشة رضي الله تعالى عنها: سأل أناس النبي صلى الله عليه وسلم عن الكهان فقال: إنهم ليسوا بشيء. فقالوا: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنهم يحدثون بالشيء يكون حقا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: تلك الكلمة من الحق يقف الجني فيقرقرها في حسن وليه فكرقرت الدجاجة فيقذفون في أكثر من 100 كذبة. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا مهدي بن ميمون قال سمعت محمد بن سيرين يحدث عن معبد بن سيرين عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله